عليكم، الخير عليكم. toujours boutique عماد في المونوبري عند باقي ديما جديد. جبنا لكم صباط صواري، واش راه نقول لكم، يدوخ، روعه، style. بسم الله، هذه l'argenté تاع 3D، هذه ال noir تاعو. منين جبتو هذا عماد؟ منين؟ وهذا البرونز نتاعو، حاجة ما شاء الله. وهذه ال doré تحفه، هذا ال pochette نتاعو، هو ال pochette نتاعو 3D تبدلها ال noir. ال noir، ال noir تاعو تحفة تحفة تحفه، حاجة chic. l'argenté تاعو ان شاء الله. مرحبا بكم عند خوكم عماد في المونوبري، ام بواقي، وديما مع جديد وديما مع المفاجآت، وشكرا.